الحقي ده كله طلع تبقى بصراحه 175. استنى انت بتقول في القطايف كام؟ 120. بالك 220 175 في الدستة. الدستة ب 175. ده اقل منها حاجه. اي اقل سري منها كام؟ سري ان شاء الله لو تاخدي واحده عادي. في الدستة اللي ربنا يكرمها. شفتي بقى انا فاتح لك الدكتور يحسن صوهم يا رب. يا رب يكون احسن منك. انتوا فين بقى في شارع ناصر؟ نص الشارع كده. محل اسمه ايه؟ خليج. خليجي؟ هو نفس وبتبيعوا نص اسعار دي هناك ولا بتبيعوا قطاعي؟ مقاسها كبير، يعني مقاساتها حلوه مريحه. بس مريحه جميله. بصي دي هي غاليه بس حلوه. ده فين؟ ده في اكبر مقاسها. ايوه هي انهي اميره مين؟ اميره عايزه شتا. بالعرض. العرض ثانيه. جميله يا ابو مريم. جميله حلوه قوي. حلوه قوي. ايوه مقاسات الامهات دي حلوه بس لو لون تاني والنبي. الوانها كامله دي. في الوانها ايه كامله؟ استنى وريني كده الوانها ايه ومقاساتها. ما شاء الله. احنا خدنا درجه والزهري. زهري اسم المستردة. مستردة جميل. الله. طلع المستردة. طلع المستردة كده منها. المستردة حته كبير كده. دي حته كام دي يا ابو مريم؟ دي ميديم. الميديم بتاعها هنا. افردها كده. الله. حلوه دي جميله. ماشي يا ابو مريم. حط. تمام ماشي. لا دي خدناها السنه اللي فاتت. بص يا ابو مريم دي الوانها ايه؟ دي الزهر الاولانيه دي الوانها ايه؟ الله دي حلوه بس السراس بتاعها يقع. لا ده كلفه متركبه متخيطه. دي كلفه ولا السراسات؟ خير يا رب. مين اللي يقع؟ ده ايوه يا عم ما تنتش انا القماشه. بقول الكلفه متخيطه. بقول لك هتنتش القماشه نفسها. انتش القماشه ازاي؟ مع الغسيل او مع الحركه هتنتش بعضيها. وجهه نظر. لا وجهه نظر ست بنت طفحانه. ست بنت طفحانه مع عيالها. ده ايه دي؟ ده حته وسط كده جميله برضه. هي بص يا ابو مريم انا شفتها على التليجرام بس حاساها شغلها كتير كتير كتير. ماشي ما في اللي بيحب الشغل ده. ماشي بس هات لي بقى لون حلو. اللي بيحب الحاجات دي. هات لي من السايده لون حلو. بقول لك دي في منها الوانها ايه الزهر دي؟ شفناها على الزيتي ما خدناش زيتي. ماشي زيتي. ابو مريم ماشي. مش هنا. ابو مريم مش هنا. الحمد لله بالسلامه. اهلا وسهلا. جميله. دي ملا على فكره شيك قوي وتحس ان هي فيها جو رمضان. اما تجيني فوق. ابو مريم كان وحشك صح؟ ابو مريم كان وحشك صح؟ جوي. كان وحشنا كلنا والله. كبد اللي ورايا ده. مش عارفين نشتغل من غيره بصراحه. ايه الكحل دي؟ لا الله يخليك يا ابو مريم والله العظيم كان مكان منور مضلم من غيرك والله. عايزه حاجه من دي؟ لا عايزه منها حاجه زياده؟ لا. انت عايزه حاجه من الصفرا دي؟ الزرقاء دي بس هات لي حاجه غير الازرق عشان خدت ازرق. يعني بقى ايه ما تكررش الالوان يا ابو مريم. وريني بتنجاني كده منها. خد الدنيا يا احمد. ما احنا خدنا مسترد. بس لا داخل في لون تاني. لون كئيب صح؟ لا النبيتي ماشي. المستردة. بس يا ابني في يا ابو مريم في ناس بتغسل مواعين وفي ناس ايه ده؟ انا حاسه ان فوق حاجه وتحت ما هي حاجه تقريبا. موديل كم اسباني. كم صيني كمان. ده صيني مش اسباني. ايه اللي هم بيحطوا الشبك دول عارفهم؟ بيحطوا طربوش على دماغهم او حاجات حل على دماغهم. يا روقانك يا ابو مريم. يا روقانك رايقه وهاديه. ماشي. الالوانها كامله بتاع 9 الوان دي. ماشي تمام ماشي. شوف لي بقى فسكوز امهاتي. مقاس كبير. اصل احنا عندنا عداد.